من الفريت. اهلا وسهلا بكم البنات، وكيما تشوفوا كيما قريتوا التغييرات والتجديدات والروتين التحفيزي في الكوجينة اليوم بعد رمضان، بالطبيعة الفريجيدير واللفاحات والسكريات وكل شيء. كيما شفتوني نسيت شريتك القماع للحكوك الفاح، لكن نسيت باش نستعمله بعد ما فردت السكر اتذكرت، والله رحمة بصراحة كملت بيه هو. النظافة لو كان ما جيتش نسيته من الاول راك التفريت هذاك الكل ما نستحقوش تقعد لا نقعد ننظف لحتى شيء. وهكا كملت بقية الحكك. وعندنا تنظيف الفريجيدير، لازمه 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 تنظيف الفريجيدير. ولكن انا كوجينتي اليوم مش تنظيف عادي وكهو وروتين وتبديل نفقدوا ما لازمنا وتنظيف الفريجدير كما قلت لكم ونرجع كالعادة. لا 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 لا، وكما وعدتكم مازلت قلت لكم اللون التركوازي الفيروزي باش يتكمل على بقية الدار. زلتنا الكوجينة، عملنا بيت البنات وعملنا ال couloir فيها على ال bleu على التركواز وكملنا الصالة. تويكا درنا ورجعنا للكوجينة، ماك تعرفوا عاد شقلالتها شقلالة وذيك تعوض زوز ديار ولا ثلاثة. وكما قلت لكم اول حاجة باش نبدا بها هي الفريجيدير، تنظيفه باهيه سمحه، خاطر تعرفوا في رمضان يعني استعملناها ودهكنا عليها خيرات ربي. حطيت شوية بيكربونات وشوية خل، حطيت عملت لها حكه، راني ما نسكرش فريجيدير انا نقعد نخدم على رويحتها. سمي بسم الله وسطر ربي، نعمل لها حكه تنظيفه ونحيت لك القجرات تيقان هذوك، مشيت غسلتهم وحدهم، خليتهم تضربهم الهواء ويشيحوا ويشميسه بالكدا. وبالطبيعه عملت لهم مسحه بالخل للتعقيم، الخل والبيكربونات راهو للتعقيم. وكملت هكاكا تنظيف تنظيف. وبعد ما نظفتها عملتها بالماء صافي ومعصوره، ومن بعديك كملت بالشايح بالك ال papier باش ما يخليليش اي trace، وحتى كان تقعد شوية ريحه خل ما تقلقوش. كاس ما فيه شوية vanille تحطها في الفريجيدير، بقدره ربي تتنحى اي ريحه هكايا قوية، لانها ريحه الخل ريحه النظافة. اما ما يسالش حطها تتنحى لك تولي ريحه vanille بنينه مزيانه تشره فك الفريجيدير نتاعك. وهكا نظفنا فريجيديرنا بالاساس، خاطر كانت الهيت في بقية البلايص الزيت والهوت وكذا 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 اش يحب لنا. donc هاو كان سبقها هي نرتاح منها، حتى كان عندها قضية ولا حاجة نحطها فيها. والسلام عليكم. وكيف تبدا تخمل عاد تجيك الافكار، الحاجة كل حاجة تمسها تلقى هذيك. تذكروها الفورمات بتاع السيليكون شريتهم وفشلت لي في الفوره، قلت نعمودهم في ال congélateur، والله لا سهل ربي عملت بهم شوكولاتة ولا حاجة في ال congélateur. وليت حطيت فيهم glaçons، حطيت فيه الماء وحطيت فيه النعناع والقارص، جاو يهبلوا تعرفوني. وبديت عادة في هز منا وانفض منا كل élément شده باش ناخذ قطعه ولا اثنين، تولي لي مسحان وتنظيف وعامله كنسترو على جنب نحط فيه اكل قطاعي اللي ما نستعملهمش كان وين وين، والا كان من المناسبات عوك نرجعهم لباكواتهم، وكان مش بالمناسبات وانا كان نحس روحي قلقه منهم ما عادش نستعمل فيهم. بصراحة عندي خزانه في الجراج ياك هو نحط فيها الحاجات الزايدة الكل، والا اللي يهبط لدارنا يهبط لدارنا، وكل مرة كيفاش. خاطر المشكلة ما نجمش نعطيهم جمله، علاش؟ على خاطر كي تواتي عندي لما ولا حاجة هذوكم ننتصر بهم كما يقولوا، يعاونوني الحق عند ربي. ان شاء الله ربي يزيد علينا اللمات الخير والسلامة يا ربي. ياك هو عملت واحد case لل rose، لميتهم بحكم ال pistache وال rose والالوان الصيفية الربيعيه، جا الربيع والصيف مخلطين مع بعض وشوية خريف على معاهم. الحمد لله يا ربي يزيد علينا الخير والسلامة. وتويكا بالطبيعة نعملوا هاك الالوان الوردية كما قلت لكم و les couleurs de pastel ولا حسيلو اي حاجة لون يفرحني نحطه قدامي هو الاول، مثل عباد الشمس، والا كما قلت لكم حضر نتاع القماصن نتاع العصير تو مش يكثر العصير. حسيلو جونا حطيتو الاستعمال اليومي هذاك في l'élément هذايا، ومن الفوق حطيت فوق منهم ال doré كي تواتي هكا نعملوا قاعدة تحفونه عاملين عليها bon كيف عاملين عليها جو، يعني ال doré هاكا محطوط فوق بعضهم، واحد rose وفيه ال pistache والاخر فيه ال doré، احلى جو مع جوجو. والقطعة اللي نخرجها من élément معين نحطها باش نبدلها بلاصتها وننظمها ونفهم روحي كيما قلت لكم. هكا هو تعدي تتاويكا لكن les astuces والحاجات الفازات اللي نحطوا فيهم تاع ال petit déj ولا كعبة حلو نتاع خص الاغلبية هذوما في اللاف وكل الفازات هذوكم الكل نتاع فطير الصباح وقاعدة تحت. ومن غير ما نذكركم البنات عاد ال j'aime والتعليق المزيان والاشتراك، يا مرحبا تنورونا على الراس والعين، ان شاء الله ديما منورين وزاهين وفرحانين مع جوجو وغير جوجو ميسالش، اما مع جوجو هي الاولوية. كيفاش تقول هي؟ انا الملكة، انا ملكه قلوبكم. ان شاء الله ربي يبقى عليكم الستر ونحبكم برشا برشا برشا. كالعادة تعرفوني نموت على التغيير. أكل فناجل كانوا في l'élément فوق هبطهم نحيت المنادل اللي كانوا في القجر ومش نحطهم تو في القجرات، وشوية تنويع. ذاك جاني باكو بتاع قهوة مدش هدية من عند لوستي ربي يفضلها. OK نعم تسمعوا هاكم معايا، بدل منا رجع منا بدل منا وتنشطوا البنات كلنا بقدرة ربي نعملوا جو لدويرتنا وشوية شوية ما تحلوش الكوجينة مع بعضها، رد بالكم ننصحكم مش بصراحة. وهاك الشكل الجميل ان نعملوها الوردة هذيك بالطريقة هذه، اللي ما شافهاش في الفيديو السابق يتعلمها، كيكة تربح espace ومنظر جميل في القجر في نفس الوقت. 365. وكيف تبدا غاطسة في القضية وإيدو في تخوه، ما ليها وما دواها كان المقارونة بالصلصة. يا خياني هذيك تتهنى عليها، تحطها على جنب، وهي بطبيعتها معبودة الجماهير تكفي بروحها بذاتها، يعني ما حد يدافع عليها. حطيتك المقارونة على جنب وكملت قضيتك أختك، يلا اجبد منا حط منا. الحمد لله ربي يعطينا صحة الأبدان وضوء الأبصار، وتو تشوفوا الديكور الجديد والألوان الجديدة والألوان الزاهية متاع جوجو، والتغيير جذري كامل، تغييرات ديكور الكوجينة ولا الدار الكل كلها نفس الألوان الزاهية والصيفية والربيعية، والربيع يجي مع جوجو. وتويكا نستعرض معاكم الألوان اللي اختارتها جوجو على مدة عامين وأكثر شوية، بين الأصفر، هاوكا الأصفر كانت، والأكحل والأبيض هذاك ديما موجود خاطر هذاك ال repère، وكان اللون الأصفر الصيفي متاع عباد الشمس هو الغالب. وبعد جا الشتاء وبدلتها اللون الأحمر والأبيض كما تعرفوها آخر لون، وتويكا اللون اللي موجود هو كونوا معانا. اهلا وسهلا بكم البنات، وبدينا وافتتحنا صبحيتنا على القهوة اللي مازالت ما فطرتهاش، ومعاها الديكور الجديد والالوان الربيعيه الصيفية les couleurs de pastel. هكا هو عاد نبدلو تويكا ونجددو والحمد لله. يلا البنات نشوفوا شنو عملت جوجو، شنو التغييرات وشنو عملت الالوان، وقولوا لي شنو رايكم. تويكا جاء الدور نتاع ان الناس الكل تبدل خاطر الدنيا سخنت، لانه ثم ريح لكن الدنيا سخنت، ما ثماش البرد نتاع الشتاء، والالوان كي ماذا بيك تكون زاهيه منورة منورة les couleurs de pastel كما قلت لكم. شوفوا هكا موجودين بشعشعتها الجميلة والمحلاها بصراحة. شوف هذاك مريض والله ما كنتش نتصور باش يمشي لي مع ال turquoise وال bleu ciel هذا، لكن قلت كي تواتي سهر ربي مرة أخرى. شفت ألوان مزيانة تمشي مع les coins de repas والكل، بقدرة ربي تو بإذن الله وقت التغيير توا لا توا ça va مزيانة شبيبة. شنو رايكم فيها؟ محلاها. حتى هذه بدلتها، أغزر هذه عندي savon liquide، مشيت فرغت، مشيت نحيت لها الكاغط نتاعها وهيك ولات في ال vert، حط فيها في الدينار هكا ولا لا؟ هكا كله vert والوان زاهيه وجميلة، وكوجينتنا وسردوكنا من غادي يعوعش. كما وعدتكم الا بدلت الديكور في الدار الكل، بيت البنات ولات لي في ال turquoise، بيت الصالة ولات زاد كيف كيف ال turquoise وال vert d'eau وال blanc، والبنات بيت البنات عملتها turquoise و rose. به الكوجين عملتها بين ال turquoise وال vert d'eau وال jaune، ثلاثة الوان شكشوكه شكشوكه مزيانه هكايا بنينه كيما شكشوكه جوجوتيه هذيك كالعجه اللي نعملها انا تاع فطور الصباح، الوانها تجيب الكيف واحسن bon كيف. يلا ما تنساوش تنظيف الفريجيدير اول حاجة، على خاطر هذيك راهو ما نبتوش عليها من بعد رمضان جملة، وكل مرة نعملوا تريكين تريكين. انا خسرني الوقت على خاطر الخدمة، نهايرين نجري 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 وما كملتش بالطبيعة باش ثم فطور وثم يلزمني نعطي راحة بدني ساكت وتي خرجه نقطع ونخرج زاده كيما عملت البارح. حسيلو تعبت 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 على الاخر في القضية، ومن الاخر مازال كانت تسيقه على كهو يا كهو. البنات حبوا يخرجوا، يلا نقصدوا ربي. تكيت شوية، عطيت حق ربي الساعة في راحة في بصحة قدام ربي على بدني والكل، ارتحت شوية. وبعديك مشينا عملنا خرجه تحفونه ودوليشه خفيفة كيكة وكلينا لبرا كهو. عاد لازم التبديل مرة بعد قداش. انا راني مش ديما ناكل لبرا ونشرب البرا اي برشا، اما الماكلة مش ديما ديما، اما كي تواتي والله ما نفلتها تحفوره، اما مش ديما، وحاجه بنينه وباهيه. تو تشوفوا المكان اللي مشينا له. شنو رايكم حسيلو البنات؟ ان شاء الله نكون روتين تحفون بالنسبة لكم، منشط ومحفز. كلمة واحدة، تمشي تعمل حويجه جديدة في دارك ايا كان، من الفريب مش جديد من اللي تحب. ما يغزر الفريب، شوف اش يخلق لك الفريب يا سيدي، شوف اش يخلق لك الفريب يا سيدي، الله يرحم والديه هكا ولا لا؟ جديد زاده كذا كان تلقى اسوام معقولة وتساعدك وانت ما تكلفكش، عادي جدا. نسيت قهوتي حسيلو. شوفوا هذا صحنه اتكسر من سكين الطاس نتاعو تكسر لي، عندي هذا زاده كيس تكسر لي، ما يهونوش بيا، نموت عليهم الزوز يعجبوني على الاخر. الخص هذا ياكا حطوا هكا، الالوان متناسقه ولا لا؟ متناسقه مع جوجو، كل شيء ثم التناسق، رد بالك لا تقول لا. وما تنسانيش من ال j'aime والتعليق المزيان. نحبكم برشا برشا، ربي يبقى عليكم الستر وربي يحميكم، وان شاء الله ديما زاهين. وفرحانين مع جوجو وديما من الرابحين. تبع جوجو والله تربح. تبداش كل يوم élément، انا ما عملتهمش الكل، راه عملت ال coin هذا كما قلت لك، عملت ال coin هذايا نتاع café corner من هنا شوية شوية شويه، عملت l'élément هذيك من غادي، بدلت الحافات، طيبت الفطور، نظفت، جت قفله هكا هاو ما عادش جت خرجه. نخرجوا ان شاء الله كل يوم نعمل حويجه مع تطيب العشاء، كي نبدا نطيب في الفطور ولا العشاء نعمل حويجه هكا بسيطه. لو بالطبيعة لكن لازم نظافه، خاطر الزيوت نتاع المقلي ما شاء الله. هاسيرو ان شاء الله يا ربي ديما ندخلكم بالفرح والزهو ولا هنا. نحبكم برشا برشا برشا. كانت الغلايه من هوني البنات، خاطر ما نستعملهاش برشا تو في الصيف، ما نكذبش عليكم، لكن الاكثر نستعملوه هو نتاع ال jus نتاع العصير. او حطيته على اليد، ما فهمتش اكسفوري هذيك ما حبش تتنحالي، قد ما حكيت بالخل بالماء باللي حبيت ما حبش تنحالي، وليت حطيته على اليد باش فيسع فيسع، خاطر كان في قجر مخبي وبعدك المديده هو كان نجبدو. مرة هذه وليت جبدته باش البنات وقت اللي يحبوا يعملوا عصير ويسهل ربي وترخص شوية الغلة ان شاء الله تو تجي غله الصيف وربي يسهل، يا كهو يعملوا عصير على اليد، هذيك الحاجة البارده والتحفونه. هوني القاعدة نتاعنا عملتها بين هو بين bleu ciel وال turquoise، هذاك راهو غير في التصوير ما يظهرش كما هو. وهذه لقيتها كيف كيف، الالوان ما تمشي على بعضها برشا. كوسانات بالطبيعة نلعبوا بهم كيما نحبوا، هاوكا الوان الربيع من غاديك هذيك عندي منها نفس اللون يشبه اكل les écossais، المربعات هذوكم يشبهوا نتاع الكوجينه، لكن اللون هو اللي degré درجات. ريت الكوجينه كلها جات درجات من الالوان المتناسقه المتخلطه مع بعضها. عسيلو الاخضر ما حبيتش نبعد عليه من هوني، حبيت باش rappel يكون مع ال rideau نتاع الكوجينه. باهي عندي école vert زاده موجود غاديك، خاطر ال vert وال jaune يمشي وبرشا مع ال bleu ciel وال turquoise. اك ال veilleuse نتاعنا هيك محطوطه، امورها واضحه. عندي ال jaune بحكم اللي ما نستغناش على ال jaune، علاش؟ على خاطر بطبيعته عندي عباد الشمس، نحب ديما عباد الشمس مزين لي. بدلت نحيتك les papillons rouges وحطيت عباد الشمس هذوما شريت كانوا كي كنت عامله ديكور في الاصفر كان هو بيدو، لكن زاد عاودت استعملته. علاش؟ على خاطر عندي زاد ال vert فيه ومزيان مزيان مزيان مع عباد الشمس، ما نستغناش عليه. هذيك الالوان الزاهيه، الوان التفاؤل بالنسبة لي انا. كما من هون عباد الشمس هاك على جنب زاد بجنب التلفزه. ال corbeille هذيا شوفوا ما بنها تحفونه، علقتها لهوني من الفريب ب2000 فرانك. شنو رايكم فيها؟ باك الدونتيلت نتاعها مزيانها وما شبها ومحلاها. وهذه زاده كيف كيف خذيتها من الفريب، كما قلت لكم ديما نلموا بعديك نزينوا مع بعضه. هذه من غير شو اسمه البوكي وحده، خذيتها زاده ب2000 فرانك. كان تشوفوها اول مرة كيفاش مسخه وحده تحليله، عملت لها حكه تحفونه وشوفوا المنظر الجميل. ولا كما قلت لكم لهنا ال café corner ولا coin café ولا ركن القهوة بدلته بالطريقة هذه، حطيت السكريات والتيت وخاطر نستعملوا برشا في الحشيشه وفي القهوه، بالاخص التاي تويكا يحلى التاي الاخضر. عندي الحشيشه والسكر والقهوه، هذايا ماء الزهر وماء العطرشيه. وذيك الغلايه بدلتها من اللي كانت في ال coin هذاك، بدلتها وليت حطيتها لهنا خاطر نسحق لها لهنا اكثر. وليت ولهوني كانوا المهنوني موجودين الفناجل، وليت حطيت الززوات وهذوما الكيسان الكبار. ساعات كي نعمل تي خفيف على الاخر نولي نستعمل الكيسان هذوما. ومن هوني اكل نتاع البراد بالطبيعة البراد التركي هذاك، ومن غاديكا اللي نستعمل فيهم السنة من بعد هذه نستعمل فيهم في ال petit déj. ربي معاك بنورة عايش بنتي. وفنجان القهوة الهوني كما زينتهم قبل وريتكم كيفاش تصير الزينة هذيا، هاكا حطيتهم وعرفت قداش عندي ناقصين فناجل. ما كل مرة نحسهم ثم ناقصين، ثم شنو فين يمشيوا الله اعلم وقتاش يتكسروا ننسى. توا خارجة على الطاير. وبالنسبة اللي يسكنوا في تونس bon plan. البنات ما تنساش باش تشجعوني وتعطوني رايكم في الدخلات متاع المونتاج الجديد. وخرجتنا اليوم ماشيين Lac 2، حبينا نمشيو للريستورونات و les salons de thé اللي غاديكا. مشيت قبل فريدريك كاسل، تويكا مشينا ل 716 وماكلتهم صراحة بنة وروعة. série هما متاع ريستورونات و les salons de thé كبار تحفونين، juste عندهم الحس بزيد. تو صيافي قاعدة على ال lac كيكة تحفونة، بصراحة تحفونة برشا. عندهم الهامبرجر، نحن راني كي نخرجوا ناخذوش des plats، الأغلبية ناخذوا baguette farcie، ناخذوا همبرجر، حاجات كيما كيكا. نحبوا الحاجات اللي ما نطيبهمش أنا في الدار، هذا هو الغاية متاعي. عملنا الحسيلو، خذينا baguette farcie بنينة تذوب ذوبان في الفم، وهمبرجر زاد ال pâte يا ولادي ما تفرقش بين ال pâte من المجبونات. الحسيلو بنينة بنينة بنينة، مش نعمل لهم في إشهار، أما بالنسبة لواحد بعد مديدة يمشي يعمل طلة وخرجة وياكل حاجة لبرا، بصراحة bon plan تحفون بالنسبة لل zone متاع ال Lac 2 تحفونة. وصحة بشفاء لكل ناوي باش يمشي ياخو ولينا نحنا زادة. وكي يعرضك الزهو ترب لا تبدلو لا بشقة لا بتعب، تعبت وشقيت، لكن بعديك بصراحة كنت في بالي مش نرقد نزيد نومة وتتكي في الدار، مش لازم، يلا انفض الغطاء يا جوجو وبرا سمي بسم الله وبدل شوية الجو، تو كي تروح ترقد. هذه 716 من برا، وتو نقول لكم في امان الله وفي ضمانة ربي.